واش فراسك اكرام اننا ولات عندنا واحد l'audience كبيرة في انستغرام اللي متبعانا، ولات وفيه لينا واللي غتقدر تولي بحال العائله؟ صراحة مزيان وشفتها، هذا هو l'objectif ديالنا اللي كان في الاول، اننا ندير واحد la communauté ديال الناس اللي كتثق فينا، اللي كتقدر تتبعنا، اللي كتقدر تسنى كاع les vidéos اللي كنبغيو نحطو. وصراحة هذا هو الهدف من وجهه، هذا هو الهدف من les consultations gratuites اللي كنديرو، باش ان الناس يجيو ويعرفوا كاع المعلومات اللي خاصهم، وماشي بالضرورة كيكون شي مقابل. donc كاينين des séances اللي كنديرو gratuites اللي الناس كياخذوا كاع المعلومات اللي بغاو، و ان شاء الله نتمناو هادشي يبقى غادي بحال هكا. Exactement. واحد la vidéo ديالك راه وصلت حتى ل 1 million de vues، كانت فيديو زوينة par rapport les bourses ف la Chine. صراحة ما كنتش كنتسنى هذاك ال réaction ديال الناس بحال هكاك، ما كنتش كنتسنى اني يوصل 1 million de vues، mais je pense هذاك ال sujet مزيان على حسب les études en Chine، حيتاش كيعطيو les bourses، كيديروا بزاف ديال التسهيلات بالنسبة les étudiants، donc الحمد لله. Exactement، داكشي علاش غادي نبداو ان شاء الله une série في يوتيوب اللي كنوجهوا فيها الطلبة وكنشاركوا فيها يعني جميع التجارب ديال الطلبة الاخرين، وكيفاش يختاروا التوجه ديالهم والوجهه ديالهم الدراسيه. يعني وخليو لينا من بعد في ال comments شنو بغيتو، les sujets اللي بغيتو نهضروا عليهم و les filières اللي بغيتو نهضروا عليهم. صراحة très bonne idée، surtout ان كاينين بزاف الناس كيفاش كيبغيو يقلبوا على l'orientation كيمشيو ليوتيوب، donc الا كانوا بحال les vidéos غيعاونوا الناس بزاف، surtout حنا فاش كنا des étudiants ما كناش كنلقاو بحال هاد les informations، ما كناش كنلقاو هكا des chaînes يوتيوب ولا des agences هكا اللي كيشرحوا داكشي en détail، كيشرحوا les filières، داكشي كامل اللي غادي خصنا. donc c'est une très bonne idée، وان شاء الله تعجب les étudiants. ان شاء الله. يستافدوا منا surtout. يستافدوا معنا ونعطيهم المعلومات اللي غادي يحتاجوا باش ياخذوا la décision ديالهم. الدراري والبنات، بقاو متبعينا وخلوا لينا جميع المعلومات اللي بغيتو نهضروا عليهم و les filières اللي بغيتو نهضروا عليهم. مازال ان شاء الله جاي بزاف ديال les séries ديال التوجيه، ديال علاش التوجيه مهم بزاف، الفرق ما بين الشعاب وبزاف د الحوايج اخرين. كانت معكم اشراق من وجهه. واكرام. تسناونا في فيديوهات جايين اللي غادي نشاركوا معكم les expériences اللي كنعيشوا هنا في البيرو ديال وجهه.